মুসলিম। আলহামদুলিল্লাহ, أنا مسلم. سبحان الله، الله أكبر. أنا أمة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. মুসলিম। الحمد لله، أنا مسلم. سبحان الله، الله أكبر. أنا أمة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. মুসলিম। الحمد لله، أنا مسلم. سبحان الله، الله أكبر. أنا أمة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. মুসলিম। الحمد لله، أنا مسلم. سبحان الله، الله أكبر. أنا أمة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. মুসলিম। الحمد لله.